هجرة النبي عليه الصلاة والسلام جعلها الله سبحانه وتعالى سنة في الكون، وهي من السنن التي جعلها الله عز وجل لجميع الأنبياء والمرسلين. أي نبي وأي رسول هاجر، وقال إني مهاجر إلى ربي سيهدين. والهجرة هي الانتقال من دار الكفر إلى دار الإيمان، ومن دار الخوف إلى دار الأمن. المعنى للهجرة من دار الكفر إلى دار الإسلام، ومن دار الخوف إلى دار الأمن. ودي الله سبحانه وتعالى تكلم عنها النبي عليه الصلاة والسلام وعن الأنبياء. ليه؟ لأن الله عز وجل كما قلنا دي سنة سارية في الكون. الله عز وجل جعل الهجرة أيما إنسان ينضايق في مكان بيشنو؟ بيهاجر من هذا المكان، يعني في معيشته، في أكله، في شرابه، في إنه ما قادر يقيم دينه، ما قادر في ضيق، بيشوف للمكان شنو؟ المكان اللي بيجد فيه السعة، اللي بيجي كما قال الله عز وجل: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. الله عز وجل يجعله من مكان الضيق إلى مكان شنو؟ السعة. ودي من فوائد الهجرة، إنه الإنسان من الضيق يمشي لشنو؟ لمكان السعة ولمكان العزة ولمكان السؤدد. عشان كده الله عز وجل جعلها فرض على كل من وقع في شنو؟ في الضيق. وقعت في الضيق، في الله عز وجل قال لك امرك ما تقني. الله سبحانه وتعالى قال: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ يعني الأرض واسعة، إنه الإنسان شنو؟ يهاجر فوق. عشان كده الإنسان يهاجر إلى الله سبحانه وتعالى. والهجرة دين، دين يتدين به الإنسان. عشان كده النبي عليه الصلاة والسلام جعلها من الدين ومن العبادات التي يخلص فيها الإنسان لله عز وجل. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم لما يضايق في مكة أمر كل من استطاع الهجرة أن شنو؟ أن يهاجر. أي زول بس ما قادر يقيم دينه، ما قادر يهاجر. فالصحابة بدوا شنو؟ يهاجروا. أبو بكر أراد أن يهاجر، النبي عليه الصلاة والسلام أوقفه، قال: لعل الله يجعل لك صحبة، أقعد ما تهاجر الآن. فطوالي أبو بكر مش اتخذ شنو؟ راحلتين، إنه الزول حيكون معاه ده حيشيل الراحلة ويعدها للصحبة. وكان نفسه أن يرافق النبي عليه الصلاة والسلام. فأصبح الناس يخرجون، ناس بيقوا يخرجوا. عشان كده الله سبحانه وتعالى زي ما قلنا هي من السنن. إنه قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. عشان كده كل ما جاء. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء ورقة بن نوفل آمن بالنبي عليه الصلاة والسلام لما عرف إنه ده نبي آخر الزمان وكده، آمن به وقال: يا ليتني كنت جزعا إذ يخرجك قومك. قال: أو مخرجيهم؟ قال: ما من نبي بعثه الله إلا أخرجه قومه. أي نبي جاء قوم شنو؟ أخرجوه. الله قال: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. عشان كده هم مكروا به، يا يربطوا قبله، يا يقتلوه، يا إما يخرجوه. ودي كلها كانوا تآمروا فيها على النبي عليه الصلاة والسلام. عشان كده السنة ده إنه عشان كده الناس بدوا يخرجوا، كل من أراد وعنده قوة على الهجرة هاجر، إلى أن جاء دور النبي عليه الصلاة والسلام في شنو؟ في هجرته عليه الصلاة والسلام. بعد ذاك أذن الله عز وجل للنبي عليه الصلاة والسلام أن يخرج. لما أذن له أخذ الصحبة اللي هو أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. ومن هنا نقف وقفة إنه يا جماعة أول شيء قلنا دين وتحتاج إلى إخلاص. النبي صلى الله عليه وسلم لما الناس مهاجرين في الهجرة دي في اثنين قصدهم ما هجرة، قصدهم واحدين دنيا واحدين شنو؟ واحدين زواج، ماشيين مع الناس. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم وقف الناس وأراد أن يصلح النيات، فقال عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. في أي حاجة عبادة وطاعة لله عز وجل وقصد الإنسان يخالف فيه يا جماعة ضرره أكبر من نفعه على الإنسان الشخص الذي شذ. ده ما عنده أي حاجة.
هسه الناس قالوا شيلوا السلاح مش كده؟ والجهاد وكده مش كده؟ في ناس شالوا السلاح لكن عملوه بشنو؟ ازعجوا بالناس مش كده؟ الشيء ضربوه بالناس، الشيء الثاني استعملوه في غير شنو؟ مكانه، السلاح ده عنده محل يستعملوا هو، ما قالوا استعملوه، قالوا يستبركوا السلاح ايوه، ما عشان يخوفوا بالناس، ليس منا من روع مسلما، ولا عشان شنو يخوفوا بالناس، ولا عشان شنو يزعجوا بالناس، ولا وانما هو لشنو؟ لحمايه الدين والعرض وكذا ما الاشياء دي. عشان كده حتى الهجره والدين الله عز وجل جعله لقصد انه الانسان يخلص فيه لله سبحانه وتعالى ويهاجر، والبيهاجر ده اجره عند الله عز وجل عظيم. عشان كده في هجره الانسان المفروض تكون عنده اللي هي شنو؟ هجره ما حرم الله عز وجل، يهجر ما حرم المهاجر من هجر ما نهى الله عنه، ده يسمى مهاجر. اي حاجه فيها الترك، ترك الذنوب، ترك المعاصي، ترك ما يغضب الله، ما يسخط الله سبحانه وتعالى يتركها، ده يسمى شنو؟ مهاجر. ليه؟ لانه يترك ما شنو؟ ما حرم الله سبحانه وتعالى. ده عشان كده اول شيء، اول حاجه نستفيد من الهجره الاخلاص لله سبحانه وتعالى. الشيء الثاني يا جماعه الهجره درجه عند الله سبحانه وتعالى. عشان كده المهاجرين الاول ديل واخلصوا لله عز وجل مكانتهم شنو؟ عاليه. لما يجوا يقولوا رتب الناس في الدين يقولوا اول شيء شنو؟ المهاجرين الاول ديل اصله في مكانهم ما في، نفقتهم ما زي نفقه الناس، قتالهم ما زي قتال شنو؟ الناس، اخلاصهم ما زي اخلاص شنو؟ عشان كده الله قال للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. والله قال لا يستوي من انفق قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله. عشان كده لما يقول لك ده مهاجري معناها شنو؟ زول مخلص، زول عنده التضحيه، زول عنده الاخلاص لله سبحانه وتعالى، الله عز وجل به شنو؟ الله يستنصر. عشان كده ليه عنده الاخلاص. الناس هسه قاعد تخاف من شنو؟ تخاف من الكتره، والناس جو داخلين وواحدين جايين متاخرين وواحدين جايين مش كده؟ بيخاف من المساله دي، صح ولا ما صح؟ ليه؟ لانه يقول لك في تابور خامس ده شنو؟ يعني زول جا ودخل في المؤسسه وبقى شنو؟ بدل يصلح شنو؟ يخرب، وبدل يكون امن يكون بيصدر امن، يكون بيصدر شنو؟ غلق وخيانه، ويكون ليه يقول لك تابور خامس؟ ليه؟ لانه يا جماعه مساله الاخلاص لله سبحانه وتعالى، والاوائل ديل اصلا ما الله عز وجل ما تركوا، قال والمهاجرين الله عز وجل قال والسابقين الاولين من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم رضي الله عنهم ورضوا عنه. عشان كده الاخلاص لله سبحانه وتعالى، والهجره رتبه، والهجره شنو؟ دين. عشان كده الله عز وجل جعل مقامه شنو؟ عالي. حتى النبي صلى الله عليه وسلم لما انكشف عليه الصلاه والسلام في يوم حنين، يوم حنين طبعا قلنا الاخلاص، يوم حنين المسلمين كانوا كتر والمشركين قله، بس اغتروا بالكتره دي، قالوا لن نهزم اليوم من شنو؟ من قله. الله عز وجل قال لهم خلاص امشوا كتر، الله شال نصر منهم. انكشف النبي عليه الصلاه والسلام، ما فضل في المعركه الا النبي عليه الصلاه والسلام والعباس ماسك في مؤخره الرحل، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول انا النبي لا كذب انا ابن عبد. يلا شوفوا النبي صلى الله عليه وسلم نادى منه، ما دي معركه وسعد فيه انكشاف وفي هزيمه جايه وفي حرب وفي ملاقاه، هيا نادي منه اللي بيكونوا جنبه ديل منه اللي بيعضدوا منه. قال يا عباس نادي لي اهل الهجره الاول. ما قلنا الصادقين ناس الهجره الاول ديل كانوا الاوائل ديل نادوا لا يسعى الان، قال يا اهل الهجره الاول كلهم جو الصف. ثاني قال نادي لي اهل سوره الانفال ناس بدر. ليه؟ لانه ناس بدر ديل وقد نصركم الله ببدر وانتم أذلة تخافون ان يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم ورزقكم من الطيبات. ديل يا هنا الناس الواحد فيهم يخش النار ما في، اي زول قاتل في بدر يخش الجنه. ثاني قال يا عباس نادي لي اهل بيعه الرضوان، الناس اللي بايعوا تحت شنو؟ الشجره. الله قال فعلم الله ما في قلوبهم من الاخلاص ومن ديل اليوم بيكون شنو؟ بيكونوا حامينك، ديل اللي بيكونوا معاك، ديل اللي بيأزروك، ديل اللي بيقفوا معاك. في واحد الاول من شدد بيقوم شنو؟ يقبل غادي ان بيوتنا شنو؟ عوره وما هي يريدون الا ولو دخلت عليه من اقطارها لشنو؟ لاتوا الفتنه ولبثوا بها الا يسيرا. عشان كده اول شيء الاخلاص لله سبحانه
وتعالى. عشان كده اول شيء المهاجرين الاوائل ديل زول يتكلم فوقهم شنو؟ ما في، ولا زول يعيبهم شنو؟ ما في. ديل الله عز وجل حمل بهم الدين. الشيء الثاني يا جماعه من ما ناخذه من هذه الاشياء انه الانسان يترك داره وامواله ويترك كل شيء عشان يبقى شنو؟ يبقى دينه. عشان يبقى شنو؟ يفر بدينه عشان ما ينجو. ديل ضحوا تركوا ديارهم شنو؟ واموالهم تركوها ومشوا. صهيب ترك ماله، قال اهل مكه قالوا تهاجر كيف اتيتنا صعلوكا لا مال لك، جيت هنا سويت لك قروش كمان دار تهاجر؟ ما بتهاجر. قال لهم خلاص اوريكم مكان مالي تخلوني امشي. قالوا لهم في ذلك المكان في المحل ذاك، واذا كان دار تمكروا بي اني رجل اجيد شنو؟ الرمي، فلا تصلون الي حتى اقتل منكم 10. ما احد يصني والله بس اقتل لي 10 بعدك تقتلوني. قالوا لا حاجه لنا فيك، بس ورنا المال بوين؟ دي الناس دنيا. قالوا المال هناك. لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال ربح شنو؟ ربع البيع شنو؟ صهيب. ربع البيع شنو؟ صهيب او ابا يحيى. المهم ديل تركوا ديارهم، تركوا اموالهم، تركوا كل شيء، ضحوا. كذلك المراه ضحت. ام سلمه وابو سلمه وابنهم ماشيين للهجره دايرين يهاجروا، اعترضوهم. هو شيء قالوا وين ماشي؟ انت نفسك دي غلبتنا عليها، دي الاهل اهل زوجته. قالوا انت بس، لكن المسكينه دي موداها معاك وين يا زول؟ تقعد هنا اصلا ما بتمشي. قال خلونا، قالت ما في طريقه. كمان اهل بني اسد ابن مخزوم كمان لما شافوا زوجته شالها منه قال انا والله ولدنا ما بنخلي، ولدنا اصلا ما بنخلي، خلاص زوجته بنتكم شيلوها، لكن الولد ده والله ما بنخلي. قالوا كمان هي برضه معه ولد، بيتنازعوا فيه حتى خلعوا كتفه، لا من خلفه ده شنو؟ كتفه يجرفوه وهي تبكي وتنظر لشنو؟ للمنظر ده. بقى شالوا منها شنو؟ زوجها. ابنها ذاته شنو؟ قلعوه شنو؟ فاصبحت تبكي سنه كامله تبكي تمرق كدي. لا من قالوا له شنو؟ حنوا على رايها وقالوا شنو؟ خلوها تلحق بشنو؟ بزوجها وودوها ابنها وبقت شنو؟ ماشي ضحت. عشان كده الهجره فيها تضحيات، ناس ضحوا بمالهم، ناس ضحوا بترك الديار وده عشان يبقى شنو؟ ان يبقى الدين، عشان ما يبقى الدين. كذلك من الفوائد التي ناخذها من هجره النبي عليه الصلاه والسلام انه يا جماعه الدين ما داير تضحيات. يعني شوف النبي عليه الصلاه والسلام لما رتب لهجرته عليه الصلاه والسلام ذات النطاقين، اسماء بنت ابي بكر كانت بتسوي شنو؟ بتصنع الطعام. لما صنعت الطعام ما لقت الحاجه تربط بها، مسكت شنو؟ نطاقها وشقته الى شنو؟ الى نصفين، واحد يتعفرت به والثاني شنو؟ ربطت به الصفره واعطته للنبي عليه الصلاه، من ذاك سموها ذات الناطقين. وعشان كده اي انسان عنده بيجعل له اثر، يجعل له شنو؟ اثر يبقى بعده. هي ماتت من الاف السنين لكن لا يوم الناس يذكروا شنو؟ اسماء بنت ابي شنو؟ بكر. وهي ذاتها وقفت في وجه منه ابو جهل لما دق الباب وجاء، اول ما جاءت اسماء قال اين ابيك؟ قالت لا ادري مشى وين ما بعرف. قال ما رايت رجلا افظ ولا اغلص ولا اقسى من ابو جهل، اداها كف حتى طار قرطها. ده قبلها من شنو؟ الحلق بتاعها شنو؟ طار. قالت ما لقيت زول اغلظ منه. وده كله في سبيل شنو؟ في سبيل انها امنت بالله سبحانه وتعالى. حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين امنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب. عشان كده ضحوا بنفسهم وبمالهم وبكل شيء، ضحوا عشان كده اسره ابو بكر رضي الله عنها كانت في الهجره دي كان لها شنو؟ السبق الاول. عشان كده اسماء تصنع الطعام، وعايشه في البيت برضه نفس الشيء تصنع الطعام. محمد بن ابي بكر ياتي بالاخبار. ابن أريقط برضه شنو؟ سرق البهايم يمشي يوديها. عبد الله بن أريقط يمشي يجيب البهايم ويحلب النبي عليه الصلاه والسلام. دول كلهم شغالين في شنو؟ شغالين في خدمه النبي عليه الصلاه والسلام. لا من النبي صلى الله عليه وسلم خرج، ولا من قعد فوق الغار 3 ايام، غار ثور قعد فوقه 3 ايام، يجوه الاخبار ويجوه، لا من شنو؟ لا من جاء الوقت المحدد اللي هو ابو بكر رضي الله عنه فدى النبي عليه الصلاه والسلام بنفسه. يعني لما جاء عند الغار قال كن اصابني دونك يا رسول الله. قال له كان في حاجه تصيبني انا. دخل الغار وكسح الغار وسواه الا مكان جحر
ما لقى له حاجه يسد به، القمه رجله، جاء ثعبان لدغه، والنبي صلى الله عليه وسلم طاري رقد نام، والنبي صلى الله عليه وسلم اتخذ الاسباب كلها. وشي دبر النبي صلى الله عليه وسلم لهذه شنو؟ الهجره، دبر النبي عليه الصلاه والسلام وجهز الاشياء كلها، الاخبار منو، واللي بيصنع الطعام منو، الامداد منو، كلها الاخبار استخبارات مش كده؟ ابو محمد بن ابي بكر واللي بيجيب الطعام واللي بتصنع الطعام، وده كلها النبي صلى الله عليه وسلم من جميع الاشياء اتخذ شنو؟ الاسباب عليه الصلاه والسلام، وقعد فوق الغار. بعد ده النبي صلى الله عليه وسلم نام. الناس يقول لك المهموم ماله ما بينوم، لكن ده طالبين روحه لكن بكده النبي عليه الصلاه والسلام اتخذ الاسباب كلها، بعدك توكل على شنو؟ على الله عز وجل. لما الرقد ونام والدم السم فار في ابو بكر بعد اللدغه نقط العرق من وجهه عليه، من وجه ابو بكر على النبي عليه الصلاه والسلام. النبي صلى الله عليه وسلم استيقظ قال ما لك يا ابو بكر؟ قال لدغت. قال ارني مكانها، فبزق فيها فبرئ كان لم يكن به شنو؟ شيء. بقى نصيح ثاني ما زي كانه ما عنده شنو؟ شيء. جاء بعد ذاك المشركين عند الغار، ودي حمايه الله سبحانه وتعالى. قال لو نظر احدهم الى اسفل لرانا يا رسول الله. قال يا ابا بكر ما بالك باثنين الله شنو؟ ثالثهما. الله قال الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله شنو؟ معنا. عشان كده الانسان اتخذ الاسباب بعد يتوكل على منه؟ على الله سبحانه وتعالى. وان يتوكل على الله فهو شنو؟ حسبه، كافيه. انت بعد ما اخذت الاسباب كلها بس ثاني ترجي فرج الله سبحانه وتعالى. الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايماء وقالوا شنو؟ حسبنا الله ونعمه، فانقلبوا بنعمه من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا شنو؟ رضوان الله. ليه؟ لانه حسبنا الله ونعم الوكيل دي شنو؟ بتكفي. والتوكل على الله عز وجل الاخذ بالاسباب مع الاعتماد على الله مع تفويض الامر لمنه؟ لله سبحانه وتعالى. بعد ذاك اي حاجه، اي مكر، اي مصيبه دار تقع، الله عز وجل بيصرفها عن شنو؟ عن الانسان. عشان كده من ياخذ الانسان عملت الاسباب، سويتي وبعد ذاك شنو؟ الانسان يتوكل على الله، الله عز وجل شنو؟ زي ما عندنا مقوله يقول لك شنو؟ العبد في التفكير والرب في شنو؟ الدرايه. ودي يا جماعه يقول لك الصاحب ماله؟ ساحب. والصحبه الحسنه الله عز وجل امر بها، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان امره فرطا. ومثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك اما يحزيك واما تبتاع منه وان تجد منه ريحا طيبه، ونافخ الكير اما ان يحرق ثيابك واما ان تجد منه ريحا شنو؟ منتنه. في صحبه يا جماعه فيها العون وفيها النصره وفيها المساعده وفيها يقول لك الصديق وقت شنو؟ وقت الضيق. وقت الضيق في احوج ما تكون يكون جنبك. عشان كذا اذا كان مشى معاك زانك، واذا احتاج الى مون مانك، واذا شنو؟ راى خللا سده، واذا راى اي امر من الامور بيساويه. ليه؟ عشان كذا ابو بكر رضي الله عنه الدواب مجهزه، اي حاجه مسويه. النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم بالثمن، قال والله لا اقبل ثمنه الا من الله، ما داير اي بس من الله بس. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم قال اي ذو العمل في الاسلام عمل جازيناه الا ابو بكر تركنا جزاءه على الله، ما قال ما بنقدر نجازيه. عشان كده ابو بكر رضي الله عنه وارضاه اسرته كلها دخل في شنو؟ في العون وفي معاونه النبي عليه الصلاه والسلام، وما خلى حاجه اصلا. البيت ده كله شغال في خدمه الاسلام وفي خدمه شنو؟ المسلمين. عشان كده النبي عليه الصلاه والسلام اتخذ الصحبه. عشان كده اتخذ ابا بكر شنو؟ صاحبا له. عشان كده الله نص عليه اذ يقول لصاحبه شنو؟ لا تحزن ان الله شنو؟ معنا. والصاحب بيأمن شنو؟ بيأمن صاحبه يا جماعه دائما، بيأمن وقت الخوف. ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله عز وجل من اخ صالح اذا نسي ذكره، واذا انشغل اعانه، واذا مرض عاده. يعني المنافع بتكون فيه حتى في الاخره بعد ذاك شنو؟ عشان كده يقول لك الصديق في الدنيا ينفع وفي الاخره يشفع، فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. انه الانسان عشان يتخلى عن الصحبه السيئه. عشان تتكلم عن المخدرات مش كده؟ الصحبه السيئه ليه؟ اي واحد يقول لك انت تعلمت شيء يقول لك كله من فلان، الله لا شكره، الله لا سواه، كله منه والكماه وما كان حصل. ليه؟ لانه الصحبه دي ده شر. يعني بس مشى الشبر معه خلاص،
وانتم في حياتي والقاعد بيسويها. مشيت مع فلانه دي والله دي خلاص الصلاه ضاعت، اي حاجه ضاعت، اموري كلها اتلخبطت. ليه؟ لانه الصحبه. اذا كان بيقودك للخير ولعمل الخير وبيقودك كده، ده معناها الانسان. عشان كده الانسان يا جماعه الصحبه لابد له شنو؟ يتخذ. في واحدين بيصبقوا، في واحدين شنو؟ همتهم بتكون عاليه. عشان كده ده قال قائل اني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا أئنا لمدينون. قال فاطلع فرآه في سواء قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. عشان كده في صحبة بتشيل الإنسان، وفي صحبة بتعين الإنسان وشنو؟ تدخل الإنسان جنة الله عز وجل. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم اختار الصحبة عليه الصلاة والسلام، وأبو بكر كان له هذه الصحبة ونالها، والله عز وجل أثبت له في شنو؟ في القرآن شنو؟ في القرآن الكريم يقول لصاحبه لا شنو؟ لا تحزن إن الله شنو؟ إن الله معنا. الشيء الثاني يا جماعة من الأشياء الدروس والعبر التي نأخذها من هجرة النبي عليه الصلاة والسلام من التضحية ومن الإخلاص لله سبحانه وتعالى ومن الصحبة والرفقة، إنه يا جماعة الهجرة التي كانت للنبي عليه الصلاة والسلام إنه الإنسان يهاجر إلى الله سبحانه وتعالى. الشيء الثاني الشيء الذي وجده النبي عليه الصلاة والسلام وأول ما قام به لما وصل النبي عليه الصلاة والسلام إلى المدينة، مع إنه كان في الطريق في أم معبد، مر بأم معبد الخزاعية وهي امرأة كبيرة في السن، كانت جالسة والنبي صلى الله عليه وسلم يحتاج لمؤونة من اللبن وكده، ما لقى إلا شنو؟ إلا شاة. ودي من الأشياء المعجزات التي حصلت على يد النبي عليه الصلاة والسلام في الهجرة، إنه لقى له شاة أجهدها التعب وهي في ركن الخيمة. قال هل تأذنين لي أن أحلبها؟ قالت إنها لم يعلوها الفحل وهي أضعف من ذلك، ما فيها لبن الشيء ولا قبل كذا ذاته وحل طلع عليها وبعدين لاهين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتأذنين؟ قالت له أنت وذاك، أنا قلت لك شيء على فحل قبل كذا ولا. قالت له خلاص، بس قال لها تأذنين؟ قال تأذنين. فالنبي صلى الله عليه وسلم أقامها عليه الصلاة والسلام ومسح على ظهرها وأخذ على ضرعها وسمى الله عز وجل حتى نزل اللبن وتفاجت رجليها، فأعطوني إناء فأعطوه إناء فحلب النبي صلى الله عليه وسلم حتى علاه جنوب الرغوة، فأعطى صاحبه شرب أبو بكر وشرب النبي عليه الصلاة والسلام، وأعطى أم معبد وحلب وترك لها لبنا ثم شنو؟ انصرف. أم معبد كانت بتعاين للنبي عليه الصلاة والسلام واندهشت طبعا من الأمر ده، وإنه زول ده أصله ده شنو؟ حاجة قبل كده ما شنو؟ ما شافتها ولا حصلت ولا. لما جاء أبو معبد لقى اللبن ولقى، قال هل من آت؟ قالت مر بنا نسوة مباركة له النبي عليه الصلاة والسلام ومعه صاحبه. بعد ده وصفت له، بقت تحكي له في وصف النبي عليه الصلاة والسلام: رجل ظاهر الوضاء على وجهه نور وكذا. والمهم صفته بشنو؟ بجميع وصفه، ووصفه في السنة موجود. بسم الله يطول بنا المقام. أزج أغرن، ليس بالطويل وليس بالقصير، ويعني وصف للنبي عليه الصلاة والسلام. بعد ذاك النبي عليه الصلاة والسلام طوالي جاءه سراق بن مالك. سراق بن مالك ده كان جالس في قوم، وبعدين في ناس شافوا ناس من بعيدين على الرهاب مع الشمس. قالوا لعل ذلك الرجل الذي تطلبه قريش. قال لا، هذا فلان وفلان. صرفهم من الموضوع، قال لهم ده فلان وفلان كانوا معي لسه ومرقوا. خلاص صرفهم. بعد ما صرفهم تهيأ طوالي خرج وقال للجارية أخرجي شنو؟ الفرس من الباب الآخر، مرقلي الفرس حق ده بيغادي. وعرفوا إنه ده منه؟ ده النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر. طوالي اندس منه ومرق وساق بعير وبقى شنو؟ وراء النبي عليه الصلاة والسلام. أبو بكر كان يلتفت يمينا وشمالا، والنبي صلى الله عليه وسلم أصلا ما التفت عليه الصلاة والسلام، ما شفته ما التفت وراه عليه الصلاة والسلام. لا من قرب لشنو؟ للمكان. لما قرب للمكان ساخت أرجل الفرس، وكان عنده أزلام. الأزلام دي كان بيضربها، يمشي والله ما يمشي. الأزلام تقول له ما تمشي، ثاني يقول لا عصي، يعني ثاني يركب، ثاني يمشي، لأنه داير شنو؟ داير المال وداير لا من شنو؟ قرب للنبي عليه الصلاة والسلام، ثاني ساخت أرجل الفرس. الدورة دي ساخت وطلع دخان إلى السماء. عرف الأمر ده فوقه شنو؟ فيه خطورة. فقال الأمن يا رسول الله. قال له أمني. قال له ترجع؟ قال له أيوه برجع.
قال اكتب لي كتاب، وقال له ارجع وكيف بك اسورك بسواري كسرى، نديك سوارين كسرى نديك ليه يبقي من نصيبك. قال اكتب لي كتابا، فكتب عبد الله بن أريقط يهو كان الخريط، كتب له شنو؟ كتاب انه ياخذ شنو؟ سواري كسرى ودوه اياه وجا شنو؟ وجا راجع. ودي نظره شنو؟ نظره بعيده ووحي من الله سبحانه وتعالى. ولبسوه اياه في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، لبسوه سواري شنو؟ كسرى، وكان رجلا كبيرا. المهم جاء تحقق الوعد. بعد ذاك النبي صلى الله عليه وسلم اول ما نزل وجاء، وكان الناس استبشروا بقدومه عليه الصلاه والسلام، الى ان راوه واحد من اليهود كان طالع له فوق نخل، وقام راى النبي صلى الله عليه وسلم قال ان جدكم شنو؟ الظهر الذي ترجون. الناس بعد ذاك استقبلوا النبي عليه الصلاه والسلام واستبشروا به عليه الصلاه والسلام، ومعه الناقه القصواء، الى ان دخل النبي صلى الله عليه وسلم. وكل واحد يريد ان ياخذ النبي عليه الصلاه والسلام، كل واحد يقول له انزل هنا. قال دعوها فانها ماموره، خلوها ماموره، دي ماشي بامر الله عز وجل. حتى شنو بركت في مكان مسجد النبي عليه الصلاه والسلام. الناس قالوا خلقت القصواء يعني حرنت، قال ما خلقت القصواء وليس لها بخلق، وانما حبسها حابس الفيل. قال لهم ما صلي ولا حرنت ولا ده اخلاقه ولا كذا، ويدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم عن شنو؟ عن البعير. قال لهم ما اخلاقها، انها حرنت والله كذا، لكن حبسها حابس شنو؟ الفيل. وهنا بنى النبي صلى الله عليه وسلم المسجد وطوالي ودي تمشي معاي تمشي معاي. ابو ايوب الانصاري شال الرحل ودخله وين؟ بيته بس. النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء تمشي معانا ما تمشي معانا، فقال الرجل مع شنو؟ مع رحله. الرحل وين؟ الرحل هنا، خلاص تعال يمشي هناك. عشان كده زول كان جاي زول مسافر وداير يمشي معاه، يخليه للجماعه ويشيل شنو؟ الشنطه يدخلها شنو؟ البيت. موضوع شنو؟ موضوع انتهى خلاص، ثاني ما في اي كلام ثاني. عشان كده الرجل مع رحله، الرحل يمشي شنو؟ يمشي اليه. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم ختم الموضوع بانه شنو؟ رجل مع رحله. واول ما قام النبي صلى الله عليه وسلم من وصل بنى المسجد، لانه المسجد يا جماعه هو معلم شنو؟ وشعار شنو؟ الاسلام. المسجد ده متى ما اهتم به الناس الناس شنو؟ في خير، ومن بعدوا منه الناس في شنو؟ في شر، لانه بيوت الله سبحانه وتعالى فيها الاعمار وفيها الخير وفيها البركه وفيها كده. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم اول ما جاء بنى المسجد، وتعاونوا في بناء المسجد كلهم، تعاونوا فوقه وبنوه. عشان كده ده شرف انه الانسان يشارك في بناء مسجد، الله عز وجل يجعل له من الاجر الشيء الكثير. وفي ناس المساجد دي عندها مكانتها عند الله سبحانه وتعالى، عنده مال بناله علو كم مفخص خطاء بنى الله له بيتا في شنو؟ في الجنه. عشان كده في ناس بيبنوا لهم بيوت هنا وبعدين عندهم بيت في شنو؟ في الجنه هناك. بنى المسجد عليه الصلاه والسلام وشارك فيه عليه الصلاه والسلام، وما تميز عن اصحابه عليه الصلاه والسلام، وكان ياخذ اللبن عليه الصلاه والسلام. الصحابه لما يشوفوه شغال وهم شغالين يقولون لئن جلسنا والنبي يعمل لذاك منا العمل المضلل. كانوا يشتغلوا مع النبي عليه الصلاه والسلام، ده فيه التعاون. الانسان يتعاون مع شنو؟ مع اقرانه ومع امته ومع اهله، يتعاون معهم، يعني ما يكون انسان سلبي، وانه يكون انسان شنو؟ ايجابي. كذلك من الفوائد اخى بين المهاجرين وشنو؟ الانصار. اخى بينهم النبي عليه الصلاه والسلام. الله قال والذين تبوؤوا الدار والايمان من قبلهم يحبون من هاجر ولا يجدون في صدورهم حاجزا مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون. عشان كده ذلك الله سماهم الصادقين وده سماهم شنو؟ المفلحون. عشان كده الله سبحانه وتعالى جعل شنو؟ انه الوحده والقوه تكون في شنو؟ في هذا الاخاء. انه الناس انما المؤمنون شنو؟ اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. عشان كده الامه اذا توحدت وخاصه في الايام دي ايام حرب وايام كده، ده كل ما يكون الناس شنو؟ كل الناس عندهم السيتي بقت مشاكل كثيره، السيتي الامه، السيتي الناس العائله والسيتي السودان كله ما بعرف ديل كده وديل كده وديل كده، الوحده زيها ما في، ويد الله مع شنو؟ مع الجماعه. الله قال ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. الناس احوجج ما يكونوا لشنو؟ للتوافق ولهذه الاشياء. تاتي الهجره مفروض الناس يشوفوا ده، يشوفوا المجتمع اذا كان اسره مفككه تتجمع، اذا كان مجموعات، اذا كان قبائل، يجمعون على شنو؟ يجمعون على الدين. والله عز وجل جمع، شوف بين منو؟ بلال الحبشي، صهيب الرومي، سلمان الفارس، اي حاجه للشق والاختلاف الناس تبعد ولا تنشرها ولا تصدقها اصلا دي، لانه دي اشياء يا جماعه بشنو؟
التنازع، تذهب ريح القوه والناس كلهم شنو يبقى كل زول شنو شغال براه، كل زول دي مشكله بنعاني منها، كلنا بنعاني منها، انه التفرق والاختلاف وعدم توحيد الكلمه دي مشكله. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم اخى بيناتهم كلهم. حتى بلال لما تكلموا عن سلمان ده فارسي ما فارسي قال سلمان منا آل البيت. الموضوع انتهى، سلمان منا آل البيت، الموضوع انتهى. عشان كده النبي عليه الصلاه والسلام نصروا الدين ده وضحوا في الدين ده اي زول عنده التقد الله قدمه، لا لون لا عنصر لا قبيله لا كده، دي كلها النبي صلى الله عليه وسلم نهى شنو عنها عليه الصلاه والسلام. عشان كده جعل الانسان بس يا الدين دين الانسانيه، انه بس الانسان ده انسان اي عنده مقامه وعنده شيته وعنده كرامته وعنده مكانته، خاصه اذا كان في ظل شنو في ظل الاسلام، عنده حرمته وعنده كده، يحرم دمه وماله وشنو وعرضه، ولا يؤخذ عليه السلاح ولا يهدد ولا كده. ليه؟ لانه الله عز وجل جعل له حرمه وجعل له مكان انه الانسان ما يعتدي عليه لا في نفسه لا في ماله لا في شنو. ان دماءكم واموالكم واعراضكم حرام شنو عليكم كحرمه يومكم هذا في بلدكم وهذا في شهركم، وده شهر الله شنو المحرم. عشان كده الناس شنو الناس يجعلوا الوحده ويجعلوا المكان ده شنو، خاصه احوج ما نكون شنو ما نكون اليه، الناس يتوحدوا بدل يكون شنو تفرق. عشان كده الناس يتقوا الله سبحانه وتعالى يكونوا عونا. عشان كده اخى النبي صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين وشنو والانصار، وديل كل واحد فيهم المال قسم النص، اي حاجه عمل اي شيء. وعندنا الناس الحرب جو هنا واحدين يتعاملوا التعامل الكويس، واحدين شنو ما تعاملوا التعامل شنو الكويس. الانسان ينبغي له انه شنو انه اخوه كان بيمشي له وكان بيجيه وجاءه في البيت يكرمه، يقاسموا العده يقسموها سوا، اللي هنا يقسموها وده كله زياده ما اصلا ما فوقه شنو خصم. الشيء الثاني يصبر عليه، حتى الزول الجاي ده يصبروا شنو يصبروا عليه. عشان كده ديلك مع انه ديل مهاجرين وديل شنو انصار، وحد بيناتهم قسموا بيناتهم المال. حتى الزوجات قال له يا زول الزوجات ما في كلهم مشركات بس قليلات المؤمنات. واحد عنده اثنين يقول له تعال شوف يا زلمه اللي بتعجبك اطلقها ليك تتم عدتها تتزوجها. قال له بارك الله لك في مالك وشنو واهلك. كمان الواحد ما يكبر شيء كله لا يسالون الناس شنو الحافهم. حتى لما ندوهم ما شنو ما اخذوا كل شيء، وانما شنو قالوا ارني السوق. السوق بوين؟ عبد الرحمن بن عوف قال له ورني السوق بس، بارك الله في ملك او في شنو وفي اهلك. خش السوق من اسبوع لاسبوعين يتزوج عبد الرحمن شنو ابن عوف، فتح الله سبحانه وتعالى له. وفي ناس جو من هناك مهاجرين في اي بلد من البلاد فتحوا الله سبحانه وتعالى شنو عليهم. عشان كده الاخواء والايواء وهذه الاشياء من الاشياء العظيمه التي جعل الله عز وجل لها شنو لها الاجور. عشان كده الله عز وجل مدحهم في شنو في القران الكريم. وبذلك شنو انطلقوا مكه قبل كانت دار هجره جو فتحوها، ديل ذاتهم جو شنو فتحوا مكه ورجعوا الى ديارهم والى شنو الى اهلهم. فنسال الله يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، اولئك الذين هداهم الله اولئك هم الالباب. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ان شاء الله تكون الفوائد دي ان شاء الله الانسان شنو يلخصها ويكون شنو يكون عنده من الاخلاص لله عز وجل والتضحيه وكذا. وجماعه اهم حاجه اللي هي الهجره. الان الانسان يهاجر الى الله عز وجل بشنو؟ بترك ما حرم. النبي صلى الله عليه وسلم قال المسلم من سلم المسلمون من لسانه، والمؤمن من ائتمنه الناس على دينهم واعراضهم واموالهم، والمهاجر من هجر ما حرم الله عنه. اي ظهر الحاجات المحرمه الحاجات كذا، حتى الاشياء اللي بتؤدي للذنوب وللمعاصي الانسان شنو يتركها ويهجرها. ايوه. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال العباده في وقت الهرج كهجره الي. وقت الهرج يعني شنو؟ وقت القتل وقت الهناي والناس في مشاغل وفي كذا هم يعبدوا الله عز وجل، الله عز وجل يجعل لهم كشنو كثواب شنو هجره مع النبي عليه الصلاه والسلام بأمر الفراغ وبكذا. نسال الله التوفيق والسداد، وصلى الله على نبينا محمد. جزاكم الله خير.